Like a lot of people are dying. الكثير من الناس يموتون من أجل هذه الأرض. Really hard. من الصعب الاحتفال بشيء ما بينما أبناء شعبنا يموتون. I really wish for this land some peace as it deserves. أتمنى لهذه الأرض السلام الذي تستحقه. أتمنى حقا أن يشعر جميع الناس بالسلام والأمان الذي يستحقونه. هذا العيد هو عيد السلام والأسرة والأمل. أتمنى ذلك للجميع. Family and hope. So I wish that to everyone. This year is different from every year. Every year we celebrate. هذا العام يختلف عن كل عام. كنا نحتفل بالعيد بفرح وسعادة. هذا العام من المحزن أننا نعيش ظروفا قاسية. لا يمكننا الاحتفال مثل الأعوام السابقة. لدينا وضع سيء للغاية في فلسطين. I hope next year it will be peace and. آمل أن يكون العام المقبل عام سلام وخير ومستقبلا أفضل لجميع أبناء الشعب الفلسطيني ولكل العالم، وأن تنتهي الحروب في كل مكان، وأن يستمتع كل الناس بعيد الميلاد ويحتفلون به في أرض الميلاد. هذه السنة غير عن كل السنين. السنة هذه فيها حزن وأسى وزعل كتير وحسرة ودمار وفقدان وحرمان. كل إشي بتتوقعين إحنا هاي السنة عايشينه. فش عيد ميلاد، العيد الميلاد جوا القلب، مش بالمناظر ولا بالشجرة ولا في إشي.